دخلنا فترة الصيف واحنا عارفين في فترات الحرارة العالية بنتشر مرض الجدري. بس كيف أنا بدي أخلص من هاي المشكلة؟ لا تشتري أي طير من أي شخص في هاي الفترة، لأنه هذا المرض بنتشر في درجات الحرارة العالية. استخدم الحمام المي مع خل التفاح ضروري جدا. قدم لطيورك ملتي فيتامينز عشان ترفع المناعة بشكل دائم. ابعد عن الشراء لأنه أنت ما بتعرف الطيور الثاني شو حامل أمراض. فترة الشراء بشهر 11 شهر 10 شهر 12 من أشخاص موثوقين عشان ما توقع في المطب. هذا المرض ما إله علاج لأنه فيروس، والفيروس ما إله أي مضاد حيوي. المضاد بنزل المناعة وبزيد من مفعول الفيروس. الحل الوحيد لهذا الفيروس هو المطعوم. نعطيه إحنا وقاية لكن هو غالي جدا، موجود في أوروبا بأنبوبة صغيرة. بعد ما طعم الطيوري ببيد هاي الكمية المتبقية في مكان ندفنه في الرمل حتى ما نأثر على الطيور الخارجية. تحياتي.